صباح الخير، صباح الرزق والتيسير. كدايرين البنات؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بالف صحة وعافيه. خواتاتي، انا اختكم بديتكم من الغدا. كدايرين؟ كلشي مزيان؟ ايوا زيدوا نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد على اله واصحابه اجمعين. نتوما تصليو على النبي وحنا يبارك لنا الله في الفيديو ديالنا. نتوما تشوفوا خصكم كانوا الماعن في الكوزينة باتوا، شي روينه دارتها اكرام. ايوا تنقول لكم راه ماشي دائما تنصبحوا نقيين ومقادين، الكوزينة تتشعل، هي الكوزينة نقية ولكن كان lavabo chargé. هنا البنات رانا درت الباربه تتسلق، وهنا درت واحد طريفه دجاج والبصله، وهنا الشرموله ديالي راني déjà طيبت منها. غير هي البنات بحال دابا هاد الزويته هادي ما غاديش نهزها، غادي نخليها، غادي نحاول نهز بحال هكا. شوفوا الشرموله هذه البنات دابا راه غتجي في الدجاج، لان كما قلت لكم اللي باغي يزيد عليها انها يردها ديال الحوت يزيد عليها عطريات الحوت. هانتوما ما شاء الله ما تقدري ديري حتى شي حاجة اخرى، صافي غير هاد الشريميله هادي الله يجعل البركة فيها، العطريه فيها، الملحة فيها، الحامض فيها، كلشي صافي. وهزي بمعلقه العود اختي، ما تهزيش اختي بمعلقه ديال ال inox، راه هذاك الشيء باش يتاكسيدا هذا الشيء. وهانتي الزويته تبقى، وعامي نحس بالقرعة وصلت لهنا نعاود ندير واحد الربطه اخرى عاوتاني ونردها. وكاينه عاوتاني عندي الربيع بوحديتو راه هو عندي، غير انا دا محمض وبغيت ندير اليوم شوية دجاج بخيزو والحامض، لا او ندير فيه او ندير خيزو مع شوية الجلبانه، واحد الكميشه الجلبانه، انني انا الجلبانه تضرني شوية تنديرهاش بزاف، نرميها هكا لمول الدار. ومول الدار دابا كاين، راه ماشي انا مين تنبدا نخربق راسي، لا كاين دابا هو عزيز عليه الطويجنات. دابا كان خواتاتي ها نتوما معايا، هانتوما البنات الدجاج درت عليه خيزو هكا، غادي ندير عليه شوية ديال الجلبانه صافي، ما غنديرش بزاف. وكما كنقول لكم الجلبانه ملي تنقيوها غسلوها حيت خاصكم تجبدوها بحال هكا وطرميوها. درتي واحد شوية حيت ما كاينش اللي ياكلها، صافي غادي نخليه يطيب ناقص العافيه، نخليه يطيب على خاطر. هذا ما كان اخواتي. نتوما البنات درت معايا الغديوه كما تتشوفوا، راني صورت لكم، ورجعت درت شوية الرايب لان ضروري الرايب عندي، لان راجلي تيبغيه mais ما تيلقاش في الثلاجة، تيمشي يشري داك ديال برا وما تيعجبوش، فهمتوا؟ ضروري تنديرو. انا راه قلت لكم واخا الشتا خاصني ندير الرايب. اكثرية هذا دغيا تيسربي ليا، هذا ديال l'appareil هكا دغيا تيسربي ليا. اما في الصيف راه تقدري تخدميه بلا l'appareil، كما قلت لكم راه دغيا تتحطيه في اي بلاصة، الفران طفي عليه ودخلي له غير رجع تيدير. المهم هذا كما تتشوفوا دابا راه 6 الساعات اللي تيخلي، 5 6 7، المهم 6 ساعات حتى 7 ساعات، من بعد دخليه واحد الساعة للثلاجه وصافي. دابا تعرفوا الحال بارد، خاصو يسخن هو مزيان وصافي. وهذا ما كان اخواتاتي. المهم ما غنديروش، ما غيوجدش الغدا مورا الغدا، غيوجد العشية وصافي. هذا ما كان خوات. الغديوه ديالنا وجدات كما تتشوفوا، غادي نوجدوا الغديوه. هذا هما غنتغدى دابا انا ومول الدار. ضروري شلاطه ديال شي حاجة شليضه، انا شحال هادي ما كليتش شلاطه ديال الباربه الصراحة، من اول الشهر مازال ما درتهاش. يلاه اليوم سلقت الباربه كما شفتوا، انا خليت منها كان عندي واحد الكيلو، هذا غادي نخليهم هكا هادو الطبيصلات البنات. واخا هنايا نقي صراحة بيني وبينكم، راه هاد ال potager راه عندي نقي، تقدري تحطيه وتاكلي فيه لانه دائما نغسل بجافي. المهم هذا ما كان اخواتاتي. انا نسيت الغديوه، oui نتوما ها الغديوه خيزو. وما نقول لكمش البنات والله العظيم الا المريقه جات حلوة. علاش؟ الجلبانه زوينة سرباته، ما زدت كاع حتى شي حاجة من غير ديك الشرموله اللي طيبت فيها الدجاج، هي هذه اللي جات معلكه. هانتوما انا راه ما تنقويش المرقه، تيقولوا لي الماء مقطوع عندك معروفين. المهم هذه هي الغديوه ديالي اخواتاتي، كما قلت لكم شاركتها معكم. عرفتوا اصلا بلاتي ندير الفلاش، ندير شوية الفلاش يبان شوية ديال الضو. هذه هي الغديوه ديالنا اللي شاركت معكم. واخا اختكم اليوم عيانه ما قديت لا نعجل لا والو، راه قلت لمول الدار يجيب الخبز، هذاك الشيء اللي كاين. ايوا هذا ما كان اخواتاتي، نشوفوا حتى نكملوا معكم. المهم البنات، خرجت تسخرت. عرفتوا شحال من حاجة تتبقى خاصكم تتبقاو ديروا شي ورقة هكا وتبقاو تقلبوا، تتلقاو شحال من حاجة خاصكم. البنات، خرجت نجيب هاد الجبن هذا، ونقول لكم باش نجيب داك ال gris جبت هاد، عرفتو، كنت بغيت نجيب داك المالح وصدقت جبت هاد العادي، وداك المالح هو اللي بغيت هكا تيعجبني ندير به سميتو، ندير به رغيفات وبريوات، سيجار مع البطاطا بزاف، الفرماج. وجبت البنات السكين ديال الكوك. الكوك زوينة البنات، فهمتوا؟ الكوك راه تزاد الثمن ديالو الصراحه، عرفتو حتى حاجة ما. وجبت هاد les sauces هادو البنات، هما les sauces البنات هادو زوينين، دايرة 20 درهم البنات، وهادي دايرة 12 درهم soya sauce. وهادي زوينه، هادي واحد هادي fish sauce غزاله البنات حتى هي. وكاينه واحدة اخرى دايرة شي 30 درهم، شوية غاليه. وجبت 10 دراهم اللوز effilé، عرفتوا هاد الحويجات هادو اللي تنحتاج بحال هكا. وجبت 10 دراهم les fruits confits هادو ديال العبار احسن، هادو ديال العبار احسن. تتبغي تخدمي بهم شي حاجة هكا تتلقيهم موجودين، عرفتو زوينين. ديروهم في شي boîte صغيرة عندكم وديروهم في الثلاجه، في الفريغو، الثلاجة لتحت ولا في الفريغو، راه تيبقاو مزيانين البنات، فهمتو؟ تيبقاو مزيانين. مازال ما جبتش les champignons، بغيت نجيب les champignons الاسود. وداك الخضر المجففه زوينه، تدار بحال هكا مع الحشوات وداك الشيء، تتجي خطيرة ديك الخضر المجففه، راها زوينه. ولكن لقيتها عنده تقادات ما شاء الله، عند هذا السيد اللي تيبيع هادشي الحلوه، ما نقول لكمش واعر واعر واعر، عنده هادشي خطير صراحه. ما عمرني ما صورت عنده. شي مرة نصور عنده، شي وقيته يكون خاوي هكا ونصور لكم عنده. عرفتوا عنده داكشي زوين الصراحة وداكشي جديد، وعنده مع داكشي تيتمشى ليه بزاف. تصور الناس تيجيو عنده من البعيد، تينزلوا في اناسي، تيدخلوا عنده، تيهبطوا عنده، تيتقداو تيمشيو. الناس اللي هكا، انا براسي راه ماشي قريب ليا، راه شوية بعيد عليا، وكتمشي انا على رجليا. إيه، حدا ال marché، حدا الطبيبة ديالي تقريبا اللي تندوز عندها هكا. غادي نصايب هذيك هكا، عرفتو كنت دايرة هذا اللي كاين كما قلت لكم، هذا زوين البنات. قلبوا الكوك، الكوك تنحتاجو هكا معلقه جوج في البسبوسات شي حاجه. المهم غادي نعمرو ان شاء الله في القرعة وتنحطو في الثلاجة لتحت. هذا عندي تيبقى نص كيلو، هذا تيدي ليا مده، تنساه تنسى، فهمتوا؟ تنسى انني نخدم به. بغيت كاس، بغيت جوج معالق، ثلاثه، المهم تيدي ليا واحد المده. المهم الفرماج اللي دارت بيا البنات، الصراحة الفرماج اللي دارت بيا والله العظيم، عرفتو، كنت غنجيب ال gris، صدقت جبت هذا. المهم معليش، nature هذا العادي زعما الطبيعي، ولكن الاخر اللي مالح زوين. المهم معليش، غنشوف لا بغا يبدلوا ليا الصباح هي هذيك، ما بغاش يبدلوا ليا غيبقى ناكل، ما عندي ما ندير. غادي نمشي عنده الصباح، غادي ندخلو دابا للثلاجه باش ما يبقاش، حيت هو كجبدو جبدتو من الثلاجه، غندخلو دابا للثلاجه دغيا دغيا. ايوا نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وشكرا لكم حبيباتي الزوينات الغزالات. القناة ما فيهاش المشاهده، ولكن تنشارك معكم اي حاجة تقديتها تنشاركها معكم حبيباتي الزوينات. إيه، ما نعرفوش الفيديو ديال باقي ما حطيتوش لكم حد الساعة تنصور دابا، ما حطيتوش دابا راه 10 ايام تقريبا، غدا 15 يوم، قريبا 15 يوم باش تقضيت وصورت الفيديو، باقي ما منزلش. المهم هذا ما كان حبيباتي، نتمنوا فيديو اخر. الناس ديال القناة اللي باغيين يشوفوا فيديوهاتي في التيك توك، مرحبا بهم والف مرحبا. من الاخوات كاين، جبت هاد الشيء، جبت هي لاصقه فيها ماشي مخرجه خرج. جبت هاد الفليفله. وجدت الحامض، الفلفله البنات دايرة 5 دراهم، لقيتها هكا باش ندير بها شي شرموله هكا، ندير فلفله بغيتها. وجبت كيلو الحامض 140، وجبت هذه سرباته 240، وجبت هاد المطيشه ب 140. هادو البنات. وجبت شوية د النعناع، وشوية النعناع هو نقيته ودرتو هنا في هاد البواطه، غادي ندير لها غطيته وندخلها للثلاجه هكا مع هذا، ما مغسولين ما والو. هي واش غادي نقول لكم؟ لا اله الا الله وصافي. هانتوما البنات، ايوا هذا اللي كاين. راه صورت لكم هذوك ديال العطريه ونسيت هادو البنات. جيت دابا عاد قلت ويلي كاع ما صورت. هذه هي الخضيره اللي خرجت جبتها، لقيتها دابا هاد العشيه. خاصاني صراحه، ماشي خاصاني، واقفة على لا. هذا عرفتو دابا هذا الاخر تيتحتاج بزاف. تنجيب منه كل مرة كيلو. مطيشه تقادات ليا مطيشه تقريبا داتني، كنت خديت كيلو د مطيشه كان عندي، راه دا ليا اكثر من 10 ايام. ما الصراحة راني تمزقت لان كان عندي شوية la sauce وداكشي برا، وكيلو د الجلبانه وكيلو د الفلفله هي حمراء، حيت ما كانش عندي الحمراء، عندي الخضراء، وجبت كيلو د الفلفله حمراء باش نخدم بها. هذا اللي كاين اخواتاتي. عاوتاني نقول لكم الفيديو المقبل لان قلت لكم لا عاد تفكرت القضيه. ايوا هذا ما كان اخواتاتي، نتوما.